أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست أنوثة بالياسمين. معاكم أنا نيلة شنب ولايف كوتش ياسمين عبد العزيز. بنكمل حلقاتنا والنهاردة معانا حلقة قوية جدا هنتكلم فيها عن الفرق بين القيمة الذاتية وتقدير الذات. أهلا بحضرتك. أهلا يا نيرة، وحشتيني جدا وحشني البودكاست معاكي. ديك وحشتينا أكتر ووحشنا المعلومات القيمة اللي بناخدها منك. والنهاردة موضوعنا مهم جدا لأنه بيترتب عليه في حياة الأنثى حاجات كتيرة جدا. يعني ممكن النهاردة تكتشف ان كل اخطائها او كل اختياراتها الغلط سببها موضوع القيمة الذاتية. فعلا فمحتاجين فعلا. حضرتك توضح لنا اكتر الفرق بين القيمة الذاتية وتقدير الذات. القيمة الذاتية وتقدير الذات. طيب خليني أبدأ لك الأول بالمصطلح الخاص بتقدير الذات. ده بيتبنى على إيه؟ أو بيكون موجود جوه الفرد أو جوه الأنثى بناء على إيه؟ بناء عن مدى رضاها عن نفسها وثقتها بنفسها برضو، بس المتوقفة على إنجازاتها الخارجية. يعني قد إيه هي شايفة نفسها حلوة، قد إيه شكلها الخارجي شايفاه مقبول من الآخرين، قد إيه هي نجحت، قد إيه هي حققت، قد إيه قربت من النسخة المثالية اللي بيعرضها المجتمع أو بيكافئها المجتمع عليها. وده بيكون دايما إحساس مشوه، إحساس وهمي غير حقيقي، إنها بتنول رضاها عن نفسها أو ثقتها بنفسها أو تقديرها الذاتي من العوامل الخارجية، مدى مم. النجاح والفشل وردود أفعال الآخرين ومقارنتها بالأشخاص الآخرين. لكن تعالي نشوف بقى الجزء الخاص بالقيمة الذاتية. بيكون متوقف على إيه؟ بيكون متوقف على الإحساس الجوهري بالقيمة الذاتية للأنثى نفسها، مم. بإنها إنسان فقط، بإنها هي تستحق الاحترام، تستحق الحب، تستحق الدعم، باعتقادها إن ذاتها كفاية، إن هي كشخص مكتمل، كإنسان مكتمل، تقدر تدعم، تقدر تقدم نفع، تقدر تنفق مما رزقها الله. وده مش متوقف على أي حاجة خارجية. ده طبعا بيكون أعمق وأكثر استقرارا، لأنها بتكون متقبلة نفسها بأيا كان الوضع اللي هي موجودة عليه، وأيا كان الشكل الخارجي، وأيا كان تقدير وتقديم المجتمع ليها بالسلب أو بالإيجاب. على فكرة بتكون هي طول الوقت حاسة باكتفاء ذاتي، مكتملة من داخلها، مش حاسة بأي نقص، ولا حاسة بإن أي حاجة بتيجي بتبنيها، لا هي إضافة دايما. مم. فبيكون طبعا في الوقت ده القيمة الذاتية ومدى نموها جواها ومدى ترسخ الوعي بيها جواها بيكون أفضل ليها وأفضل لحياتها بعد كده، واستقرارها وسلامها النفسي. حلو جدا. طب ايه العوامل اللي بتأثر على القيمة الذاتية؟ طيب خلينا نقول العوامل الأول اللي ممكن تكون بتأثر عليها بالسلب. وأنا مش هفضل ذكر السلب والله، ولكن عشان نشوف الحاجات دي بتكون موجودة وإحنا مش واخدين بالنا منها، لكن بتأثر علينا في العمق إزاي، أو إحنا ممكن نكون بننفقها في حياة أولادنا على فكرة، وفي حياة الناس حوالينا، أو في حياة الناس اللي بيقصدوا بينا وإحنا مش واخدين بالنا. فخلينا ندور عند شوية حاجات هي بيكون أثرها سلبي على القيمة الذاتية، وبعدها إن شاء الله ننتقل على العوامل الإيجابية اللي ممكن تنمي أو تزود الإحساس بالقيمة الذاتية. مم. من أكتر الأمور اللي بتأثر سلبي على القيمة الذاتية هي ضغوطات الاجتماعية والثقافية، وإحنا قبل كده اتكلمنا عنها في بودكاست مسبق، وقلنا إزاي الأنثى ممكن تواجهها. أظن في الحلقة الثالثة أو الرابعة، مم. إزاي ممكن تواجهها وإزاي ممكن تتجنبها وإزاي تتخلص من أثرها عليها، وتعمل لنفسها حصن اتجاه كل التوقعات المجتمعية اللي بتأثر عليها بالسلب. مم. حطي بقى في التوقعات دي إنها دايما المجتمع عايز يشوفها في الشكل المثالي، دايما تمارس كل أدوارها بأحسن شكل ليها، مش بالاتزان بس، لا بأحسن شكل. كونها زوجة، كونها أم، كونها بتربي، كونها مرأة عاملة، كونها مرأة ناجحة. عايز طول الوقت حاطط لها توقعات لشكل مثالي، وهي طول الوقت بتجري وتعافر وتحارب عشان توصل للشكل المثالي ده، عشان تتجنب الضغوطات الاجتماعية والثقافية. مم. من ضمن الحاجات التانية اللي ممكن تأثر سلبي على إحساس الأنثى بقيمتها الذاتية هي الإعلام والوسائل التواصل الاجتماعي، اللي طول الوقت بتعرض إن الأنثى هي الشكل ده، الشكل الخارجي ده، ده أنسب شكل ليها، ده أكتر شكل مثالي. الأنثى دايما في شكل ولبس وطريقة وبشرة وشعر بالشكل ده. فطول الوقت أو حياتها الشخصية أو تجاربها أو نجاحاتها أو إنجازاتها بالشكل ده. فتبدأ الأنثى تطلع على الوسائل دي وعلى الإعلام ده، تحس إنها من جواها مهزوزة، لأنها طول الوقت شايفة إن ده
الشكل المفروض أكون موجودة عليه، وإن ده الشكل ده موجود في المجتمع، رغم إن هو على فكرة بنسبة كبيرة جدًا بيكون صورة وهمية وغير حقيقية، وبتعرض غير اللي في المحتوى، يعني غير اللي في ضمن الشخص، هي ممكن تعرض له شكل خارجي فقط. إمم، الحاجة كمان اللي بتأثّر سلبي على القيمة الذاتية هي التجارب الشخصية. إمم، التجارب الشخصية بقى اللي ممكن تتعرّض لها الأنثى من علاقات سامة، من رفض، من إحساس. وعلى فكرة دي مش لازم تكون في العلاقات الخارجية، ممكن كمان تكون في العلاقات الداخلية داخل إمم، الأسرة، إمم، مقارنتها بالآخرين، إحساسها طول الوقت إنها مش كفاية، وإنها بتتقيّم بنجاحاتها بس بالمدى الإنجاز اللي بتحققه، أو تتقارن طول الوقت بنسخة مثالية، أو على فكرة تكون الأنثى نفسها بتقارن نفسها في خيالها إمم، بنسخة أخرى منها بتخلف توقعاتها، فطول الوقت حاطة نموذج معين عايزة توصل له، وطول حياتها شايفة نفسها ما حققتش النموذج ده، فأنا طول الوقت مهزوزة وحاسة إن أنا مش كفاية، مش مكتملة ثقتي بنفسي، مش مكتملة إحساسي بذاتي، مش مكتمل تواصلي أصلًا مع نفسي الداخلية، فأنا طول الوقت شايفة نفسي ما حققتش، فما أنجزتش، فأنا مش كفاية، فما بامتلكش قيمة ذاتية كافية. إمم، كل تمام، العوامل دي بما فيها البيئة الداعمة اللي ممكن تكون بتأثر على حياة البنت من وهي في أسرتها، بما فيها البيئة الغير داعمة في العمل اللي ممكن تكون بتميز الذكور عن الإناث، وتدي ده مرتب مختلف عن ده، وتدي ده مهام مختلفة عن ده، توصل لها إن هي مش كفاية، وإن دايما مقارنتها مع الذكور بتبقى في صالح الذكور مش في صالحها. كون إن البنت بتبقى حاطة في دماغها أو شايفة إن هي دي اللي بتديها القيمة الذاتية، طول الوقت بتكون شايفة نفسها غير كفاية، وطول الوقت قيمتها الذاتية مهزوزة. حلو جدًا. طب إزاي بقى نبدأ نعزّز تقدير الذات أو القيمة الذاتية؟ طيب إحنا ال الأمور بتُعرف بالتضاد، إحنا جِبنا شوية الأمور اللي بتأثّر علينا بالسلب، تعالَ نشتغل بقى نقول إيه اللي ممكن ينمّيها، إن إحنا نعملها بالإيجاب. إمم، زي ما أنا باسمع من الآخرين نقد يأثّر فيّا، باخُد تقدير لذات وقُلنا إن ده غلط، وإن أنا آخُد تقديري من الآخرين، لأ أنا هاتكلّم مع نَفْسي عن نَفْسي بقى، هابدأ أدوّر فيّا، وهابدأ أشوف الحاجات اللي أنا مُعجبة فيها عن نَفْسي، وإن الحاجات الحلوة وجميلة، وأبدأ أمرّن نَفْسي على إن أنا أتكلّم مع نَفْسي عنها. واطلعها واشوفها واشوف كل يوم حاجات جديدة، واطلع اللي انا كتبته امبارح وشفته حاجات جميلة عني وحاجات جميلة عن نفسي انا كإنسان، إمم، كأنثى، ككائن ربنا سبحانه وتعالى خلقه ودعمه وحط فيه وميزه عن بقية المخلوقات كلها، واداله أدوات واداله عقل واداله تفكير بس، مش بأي حاجة تانية، مش إمم، بشكل خارجي، مش بشهاداتي، مش برأي الآخرين فيا، مش بحب الناس ليا، مش بإنجازاتي في العمل، مش باللي أنا حققته في العلاقات الشخصية والعلاقات الاجتماعية، بس هو بيّا أنا كإنسان أنثى ليّا قِيَم معيّنة، ليّا عادات معيّنة، ليّا سلوكيات معيّنة، هو ده بس اللي أقدر أتكلّم فيه عن نَفْسي، وإن أنا أقدر أعلّي القيمة الذاتية جوّه نَفْسي عنّها. كل يوم أطلّع حاجات جديدة، وأبدأ أصلّح حديثي مع نَفْسي يكون حديث إيجابي، ما أبدأش أقول كل يوم أصل أنا مشكلتي في كذا هي كذا، أصل إمم، أنا عيبي في الحتّة دي، أصل أنا ناقصني الحتّة دي، أبدًا، أبدًا، أنمّي ده جوايا وأشوف الجانب الإيجابي، أصل أنا مميزاتي كذا، أصل أنا الأفضل عندي كذا، أصل أنا من نِعَم ربي عليَّ إن أنا رُزقت كذا وكذا، وأعلّي حديثي عن نفسي بالإيجاب. كمان إن أنا أضع لنفسي حدود شخصية، دي حاجة مهمة جدًا بتخجل منها بعض الإناث، إنها بتحس إنها قلة ذوق وعيب. إن أنا إمم، ما اسمحش للآخرين إن هم يتعدّوا حدود حديثهم عني، أنت بتتكلّم عني، فأنت بالفعل لغيت كل الذوق ولغيت كل الاحترام في إن أنت تتعدّى بحديثك عن لدرجة إن أنت وصلت إنّك تتكلّم عني. إمم، طَب خلاص أنا كمان مش من الذوق أوي ومن العدل أوي إن أنا أحمي نَفْسي إن أنا أوقّف ده. أحمي نفسي من حديث الآخرين، أحمي نفسي من النقد اللي مش في مكانه، أحمي نفسي من تعدّي حدودي، وإن إمم، حد يخش في مساحتي الشخصية، وأكون حاطة حدود واضحة ليّا، ومساحة آمنة ليّا ما حدش يتعداها أبدًا. من الحاجات المهمة جدًا اللي بتعلّي القيمة الذاتية، إن أنا أكون محددة أهدافي. أنا عارفة عايزة إيه، إمم، واللي أنا عايزاه ده أحُط أهداف قريّبة وأهداف بعيدة وأنجز الأهداف دي وأحقق فيها النجاحات دي، هتعلّي قيمتي الذاتية وهاشوف نَفْسي أنا وأنا باحُط هدف باحققه، مش تحقيقي الهدف مش إنجازي هو ده، لأ مشواري كان هو اللي صح، سواء وصلت بيه لنجاح أو ما وصلتش بيه لنجاح، لكن أنا إمم، باعرف أحدد
أهدافي وباعرف أنا عايزة إيه. أهتم بصحتي النفسية جدًا، واهتم بصحتي الجسدية جدًا، جدًا. الصحة ومن باب إن ده حاجة خاصة بيّا أنا، بنفسي أنا، بقيمتها هي، مش لأ في تقدير من الآخرين ولا لنول أي إعجاب من الآخرين. من الحاجات الجميلة جدًا بقى اللي أنا دايمًا إمم، أقولها والله هي موجودة على كل المستويات، يعني بتنمّي كل حاجة خاصة بالأنثى، ودايمًا بتصحّي كده كل المهارات الحلوة جوّه النفس، هي التأمُّل واليقظة الذهنية. اهم، بجد الجانب ده من الجوانب الخاصة بالدعم النفسي إمم، س من الحاجات المهمة أوي، والحاجات اللي فعلًا بتنمّي من العُمق. إن أنتِ بتاخدي وقت في التأمُّل أو الmeditation أو التواصل مع النفس أو الاسترخاء، ويكون ده عادة، ما يكونش بس في وقت فراغي أو في وقت ضغوطاتي أو لمّا أبقى ألاقي له فرصة، إن أنتِ تعتادي التأمُّل واليقظة الذهنية والتواصل الداخلي مع نفسِك، ويكون ده باستمرار بيصحّي جوّه نفسِك حاجات كتيرة جدًا، من ضمنها إحساسِك بقيمتِك الذاتية. إمم، حلو جدًا، حلو جدًا، جدًا. طيب طيب أنا بقى عايزة أنقل المايك المرّة دي ممكن؟ ماشي تمام، اتفضلي. خلّيني أنا أسألِك بقى يا نيرة، من الأدوات اللي إحنا قُلناها، تحسّي إيه من أكتر الأدوات اللي بتأثّر على إحساسِك اتجاه قيمتِك الذاتية، سواء كان إحساس سلبي أو إحساس إيجابي؟ انقلي لنا تجربتِك كده. بالنسبة للجانب السلبي أنا شايفة إن من أكتر الأخطاء اللي عندنا في التربية منتشرة في مجتمعنا أو يعني في بعض مجتمعنا هي فكرة الحب المشروط. إن مثلا تنشئي في أسرة تكون تحسي إن انتي بتاخدي الحب من بابا أو من ماما أو من المحيطين حواليكي على حسب انتي مثلا نتيجتك ايه، في الامتحان جبتي درجات ايه. احنا المفروض نعزز بالذات عند بناتنا الحب غير المشروط، انتي حلوة لوحدك، انتي كافية لوحدك. لأن البنت لما بتتربى من صغرها على النقطة دي لما بتكبر بتكون أغلب اختياراتها صح، لأنها بتختار من باب الكفاية مش من باب مثلا إن هي حاسة إن أنا هختار شريك حياة يكملني في نقطة، أو إن أنا هختار تخصص معين في الدراسة علشان يضيف لي حاجة. فده من الجانب السلبي. من الجانب الإيجابي من النقاط اللي فرقت معايا جدا ممارسة التأمل بانتظام، دي من الحاجات اللي فرقت معايا جدا. ومن إن أنا بدأت أعزز مفهوم إن أنا كفاية بذاتي، يعني كل أي حاجة تانية الإنسان بيحصل عليها سواء ارتباط سواء دراسة سواء عمل، كل دي حاجات إضافية، لكن أنا لوحدي كافية. وبرضه إيه رأي رائع حضرتك في جدًا، الكلام ده؟ حلو أوي. لأ، رائع جدًا فعلًا، أنتِ صح جدًا. من الأمور اللي بتأثّر فعلًا على حياة أولادنا وبناتنا تحديدًا، إن أنتِ بتتقيّمي بنجاحاتِك وإنجازاتِك، مش أنتِ لوحدِك كفاية، مم. وخاصةً إن أنا كمان باقدّم لِك الحُب اللي هو أصلًا حق من حقوقِك وتستحقيه لقيمتِك الذاتية مش لأي حاجة تاني. أنا باقدّمه لِك مشروط ومحطوط في إطار معيّن، لمّا بتحققي الإطار ده تبدئي تحصلي عليه. طبعًا دي من الآثار السلبية الجامدة جدًا اللي بتحوّل البنت أو بتحوّل الأنثى من إنها تبقى شايفة تقديرها الذاتي يعني مُجرّد تمامًا من كل حاجة، لأ، تقديرها الذاتي مشروط، وده بيبقى وقتها بقى لازم أحقق إنجازات عشان أحصل على كده. وفعلًا من بالظبط. الحاجات الداعمة جدًا لإحساسي بالقيمة الذاتية إن أنتِ تقدري تعرفي ده أكتر وتدعّميه جواكِ أكتر، هو التأمُّل. فعلًا من صح. الحاجات اللي بترفع جدًا، جدًا تواصلِك مع ذاتِك وإدراكِك لقيمتِك الذاتية، خاصةً لمّا يبقى ده بيتعمل بجودة عالية ووقت كافي وباستمرار، طبعًا بيبقى أثره إيجابي جدًا. شاطرة يا نيرة، ما شاء الله عليكِ يا حضرتك. شكرا لحضرتك، وكانت حلقة جميلة، وإن شاء الله الحلقة الجاية هتكون برضو حلقة قوية. إن شاء هنقول الله لهم يا موضوعها ولا نخليه مفاجأة؟ لأ، إحنا إن شاء الله الحلقة القادمة ناوية تتكلمي عن إيه؟ أنا معاكِ، أنتِ قولي الحدود، أنا. أنا شايفة ممكن نتكلم عن الحدود النفسية. خلاص إن شاء الله بإذن الله الحدود الحلقة النفسية القادمة نتكلم للأنثى. عنها. حلو جدًا، خلاص بإذن الله يا حبيبتي إن شاء الله. خلاص أشوفكم على تمام. خير وربنا يجعله بالنفع على الجميع.